السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ وحشتوني وحشتوني وحشتوني، بحبكم في الله. النهارده جايين نعمل القطايف العصافيري. جايين النهارده نعمل قطايف زينا بقى من كنافة والبسبوسة واليميش رمضان والكلام ده كله. قمر الدين قلنا النهارده نغير ونعمل قطايف. دي اسمها قطايف عصافيري، بتبقى الصغننة دي. وهنا معانا جوز الهند، الحشوة اللي انت حباها. ده جوز الهند وزبيب، لا اكتر ولا اقل من كده. عايزه تحطي زبادي، عايزه تحطي مكسرات حطي. هناخد شويه كده، كل واحد حسب ما هو اللي عنده بياكل. انا اللي عندي بيحبوها كده. انت بقى عايزه تجيبي مكسرات، عايزه تحطي لها زبيب، عايزه تحطي لها اي حاجه، اهي في منتهى السهوله. لازم نتكه كده الصبحه، بس اللي بتتكه كده عليها تتقفل. انت لو جايباها وشايلاها لازم تعملي لها معلقه دقيق كده تقفلي بيها. انما دي من عند الراجل على عندي ايه في ايدي على طول، يعني مجرد ما جوزي جابها قعدت عملتها. مفيهاش اي معضله، حجمها حلو وكويسه، وهتتقلي قدامكم تتحط في الشربات. الشربات معلقتين، كوبايتين ميه وكوبايتين سكر، وبنحطهم ونحط عليهم نص ليمونه، وهما يبتدوا يغلوا بنروح حاطين عليهم ايه شويه فانيليا، كيس فانيليا، وخلصت على كده بنقفل عليهم. في ناس بقى بتعملها بكريمه، وفي ناس بتعملها بشوكولاته، حسب ما انت عايزه. انا اللي عندي بيحبوها كده. نمسك الطرف ده والطرف ده ونقفلها كده. دي لو عايزه تحشيها كريمه بتقفليها كده، تحطي صباعك الكبير كده وتروحي قافلاها كده بس، وبتقليها وتحطي لها هنا الكريمه. انما انا مش هعملها بكريمه ولا باي حاجه. عايزه تحطي لها شوكولاته ومكسرات برضو بتقفليها نفس القفله اللي انا قلت لك عليها دي، وتحطي لها الشوكولاته والمكسرات فوقيها. ومش بكتر الحشوه، البنات اللي لسه داخله مش بكتر الحشوه، حاجه بسيطه عشان ما تقرحش منك. اهي قدامكم سهله وما فيهاش اي افتكاسات. انا بنفكر بعد بس القطايف بتتعمل ازاي. كلنا عارفين القطايف، انا بتكلم الناس اللي لسه متجوزه، الناس اللي كانت قاعده في التعليم ما بتعملش حاجه في البيت. شويه كده صغيرين وبنقفل اهو. بنيجي من الطرف كده نقفلها كده، نتك عليها كده. باين عندكم في الكاميرا؟ نتك كده من اولها لاخرها اهو. نعمل واحده تانية. هنجيب شويه المكسرات كده، او شويه الزبيب، او شويه جوز الهند، حسب ما انت عندك هتحطي، وهتقفلي كده اهو. مفيهاش اي افتكاسه. انا لو في حد صغير عندي كنت اديتهاله وعملها. هكمل الكميه زي ما انتم شايفينها كده، هكمل الكميه وهرجع لكم وانا بقليها. الزيت كده القطايف اهي خلصت، والزيت اهو اتقدح. هنحط فيه القطايف زي ما انتم شايفينها. بصوا اهي، في فانيليا نازله جديد في السوق بالبرتقال.
لسه هتاخد اللون الاحمر ونقلبها ونطلعها نحطها في الشربات على طول. قلنا الشربات كوبايه سكر وكوبايه ميه، او هتعملي عدد كبير يبقى كوبايتين سكر وكوبايتين قد الميه قد السكر، وهتسيبيه لغايه ما يبقى كده شربات خفيف. هنطلع من الزيت على الشربات. لسه ما خدتش اللون الاحمر. بصوا اللون اهو. هنقلبها الناحيه التانيه واحده واحده كده. هنقلب كده واحده واحده. انا عارفه ان انتوا كلكم شاطرين بتعرفوا تعملوها، بس احنا بنفكر بعض كده. احنا كده حلو كده اللون ده جميل كده. هنبتدي ناخدها كده من الزيت على الشربات، من الزيت كده على الشربات على طول. طبعا انتوا سامعين الصوت. ربنا يرحمنا ويرحم أمة الإسلام كلها يا رب. ونحط على طول عشان الزيت ما يبردش. هنجيب طبق ونطلع من الشربات عليه على طول اهو. خلاص هي كده اقتربت صلاة المغرب. هجيب طبق وهطلع من الحله على طول من اللي هو السكر عليه على الطبق على طول اهو. مش هحط لها شربات تاني، هي كده خلاص خدت شرباتها زي ما انتوا شايفينها كده. نكمل برضو الكميه كلها وهرجع لكم وبعد ما تخلص. القطايف خلصت اهي قدامكم زي الفل اهي، كلها من اولها لاخرها وما حطيتلهاش شربات. انا خدتها من الزيت على الشربات ومن الشربات على الطبق وحطيت لها جوز الهند. ولو عجبتكم الطريقه ما تنسوش هنون في لايك واشتراك وتحديث الجرس. كل سنه وانتم طيبين والسلام ختام.